السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتنا كنوز وصناعة العرب. اليوم احنا معنا دائرة مهمة جدا ومنتشرة على النت بشكل كبير جدا، ألا وهي دائرة القراصنة الروسي. هاي الدائرة معروفة على النت بأشكال مختلفة الحقيقة، ولكن احنا اليوم جايبين لكم ان شاء الله تعالى المخطط اللي استخدمناه قبل هالمرة او قبل هيك بمنتدانا كنوز وصناعة العرب، وكان ناجح جدا. هذه الدائرة ان شاء الله تعالى نعرضها عليكم الان. هي افضل من الدائرة الأصلية. هذه الدائرة أقل قطع من الدائرة المعروفة على الإنترنت. حقيقة مكوناتها بشكل عام دائرة القراصنة الروسي مكوناتها سهلة. نبدأ بأهم القطع، ألا وهي قطعة الاي سي البدائية أو المبدئية، قطعة الاي سي اللي هي NE 555. الاي سي 535 المعروف بالتايمر قدامكم على الشاشة الآن. هذا الاي سي الآن الصورة واضحة إن شاء الله تعالى بتكون قدامكم. الآن القطع واضحة جدا بالمخطط. للأسف طبعا التايمر 555 ضروري جدا بهاي الدائرة ولا يوجد له أي بديل. طبعا هو متوفر بجميع الدول العربية، وكان يعني ما فيش أعتقد أي دولة عربية غير متوفر فيها هاي القطع في جميع الأماكن. جميع محلات القطع الإلكترونية يتم بيع هذا الاي سي. مكونات الدائرة زي ما انتم شايفين معنا مكثف، مجموعة مكثفات واي سي 555. الزنر معنا اللي هو 1 ان 4148، معروف بالزنر 48. الآن المكونات زي ما انتم شايفينها قدامكم. الحقيقة بدي أنبه للقطعة المهمة الثانية بهذا هذه الدائرة، ألا وهي الام أو الاف 412 سي بي. طبعا إلها بدائل، حوالي 3 بدائل أو 4 بدائل متوفرة في معظم الدول العربية. هذه البدائل موجودة في أعلى هذه الصورة شايفينها. البدائل اللي هي الام 358، تي ال او 72، وتي ال او 82، وان اي 5532. هاي البدائل للاي سي الثاني المستخدم في دائرة القراصنة الروسي. الحقيقة جربت أنا هاي الدائرة بشكل كبير جدا، يعني لا أخفي عليكم صنعتها أكثر من 4 إلى 5 مرات، وجميعها كانت ناجحة والحمد لله معي. طبعا هذه الدائرة بنشوف القطع والصور والمخططات راح تكون بوصف هذا الفيديو إن شاء الله تعالى. الصورة عندنا هون قدامنا زي ما انتم شايفين مخطط للطباعة للي بده يطبع هذه الدائرة. طبعا مخطط طباعة مطور، هو النسخة حصرية في كنوز وصناعة العرب المنتدى القديم، وهو نمتلكه الحمد لله. الآن هو تقريبا شبه معطل، يتعطل ويعمل من فترة إلى أخرى. الآن هذا للأخ القيصر المعروف معنا بالمنتدى، الأخ القيصر هو من أنتج هذا المخطط. الحقيقة هو مخطط جميل جدا. صورة أخرى لهذا المخطط مع القطع، والقطع واضحة جدا. الآن
اي استفسار يا اخوان نزلون لنا اياه على التعليقات، واحنا راح نجاوبكم ان شاء الله تعالى، ما بنقصر معكم، لان صنعنا هذه الدائره والكثير من الاعضاء بالمنتدى السابق صنع هذه الدائره. طبعا بدي انوه يا اخوتي الكرام، هذا الجزء الاول اللي هو الشرح النظري لهذه الدائره، لكن في الجزء الثاني ان شاء الله تعالى راح نوضح بشكل كبير جدا عن الملفات، وعن الملفات الكبيرة، وعن التجربة عملية بشكل مباشر أمامكم، وصناعة الجهاز بشكل مباشر، والمسافات والعمق الذي يعطيه هذا الجهاز. الآن نكمل هذا المخطط اللي وضعه أحد الأخوة في المنتدى، وهو حصري لكنوز وصناعة العرب. هذا المخطط وفقا للقطع اللي بده يطبع الدائرة طباعة. الآن هذا المخطط اللي ممكن تستخدموه للطباعة بشكل مباشر وفقا للصورة السابقة. كل هذه الصور راح تكون في وصف الفيديو. الآن بدنا في جميع طبعا في اخوه يعني لنا كرام، انا طبعا الحمد لله صنعت هذه الدائره طباعه ويدوي بشكل يدوي، لكن بشكل يدوي للي بده يصنع هذه الدائره بشكل يدوي انصح بهذا المخطط. هو من انا وضعته بشكل شخصي، وضعته واستخدمته للصناعه اليدويه وليس للطباعه. الصناعه اليدويه بشكل مباشر يعني استخدمت هذا المخطط وفقا لأرجل ترانزستور الموضحة، وهو موضح بشكل كبير جدا إن شاء الله تعالى. هذا المخطط يعمل على كفالتي أنا الشخصية، طبعا يعمل بشكل جميل. يا إخوان بدنا نذكر بشغلة مهمة جدا. بهذه الصيغة الملفات تعمل، اللي هو الملف 30 سنتي قطر و20 سنتي، لكن الملفات الكبيرة للدائرة هاي بهذا الشكل لا تعمل. لكن إذا وضعنا مقاومة على الملف على السلك الموجب، مقاومة 10 كيلو، تعمل جميع الملفات الكبيرة. هذا للعلم فقط، تعمل جميع الملفات الكبيرة. بدي أحكي معلومة مهمة عن القراصنة الروسي، هو كاشف معادن لجميع المعادن، لا يميز. لكن في من بعد إن شاء الله تعالى في تطوير لهذا الجهاز، وإن شاء الله راح يكون في تمييز بهذا الجهاز. لكن هذه النسخة لجميع المعادن، الكشف عن جميع المعادن بهذا الجهاز. أعلى عمق وصلت له أنا شخصيا بهذا الجهاز هو 1.75 سنتي، للملف قطر 45 سنتي. الآن بدنا نفرجيكم الام 358 مستخدمة، موجودة بكثرة بجميع معظم الدول العربية. هذه القطعة مهمة طبعا، ولها بدائل TLO اللي هي الآن بدنا نفرجيكم الأرجل. يعني إذا رجعنا على الام 358 اي سي، احنا حكينا بفيديو سابق نبدأ بتقسيم الأرجل من الشمال. إذا وضعنا النقطة الخاصة بالاي سي إلى أعلى، نبدأ من الشمال، من الرجل العليا هي تكون رقم 1، ومن ثم ننزل إلى أسفل إلى رقم 4، ونصعد بشكل تدريجي حسب التدريج اللي انتم شايفينه، 5 6 7 8. الاي سي 555 ايضا نفس الشيء. NE 555 هي قطعة اساسية اللي هي التايمر، برضو نفس ترتيب الارجل. شوفوا الصورة بالضبط. عندنا قطعة مهمة جدا بالجهاز اللي هي IRF 740، له بدائل IRF 740 اللي هو IRF 630 و IRF 840، هي بدائل لهذا المسفت. ان شاء الله تعالى تكونوا استفدتوا بهذا الفيديو فائدة جميلة، وشكلتوا نقطة انطلاق لصناعة هذا الجهاز. الفيديو كما نذكر، الفيديو اللاحق إن شاء الله تعالى القادم هو لصناعة
هذا الجهاز بشكل عملي وتجربة الجهاز بشكل عملي. لا تنسوا الاشتراك في القناة ومتابعتنا وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.